جاي، 5 دقايق وبكون عندك. Bye. يا الله وين التكاسي؟ ها هي واحد جاي. ما أبردك صحيح. ها هي كمان واحد فاضي. تاكسي. بعدين شو قصتهم هالتكاسي؟ هي تاكسي جاي، لازم أوقفه بأي طريقة. تاكسي. لا هيك كتير مش عاجبهم شكلي، أنا بورجيهم. أنا وقفت أول.